واش تشتركوا في القناة عاد تضحكوا ولا تضحكوا عاد تشتركوا في القناة؟ هذا الحاشي تعشى هو وولادو في البيت. عطاه واحد اللحظة كيدخل عليهم العتروس البيت طران. قال له بوشمعه نوض ضربت هاد العتروس. ناض بوشمعه بالزربه، ضرب البوله براسو هرسها، بقاو في الظلام. ما جا دايز بوشمعه في الظلام، ضرب الطبلة قلبها، ما كيزلق في الدواز، كيتمرغد باخ كيجي على ظهرو. مع الوقفة بديك الوقفة اللي وقف كيوطا كيجيب رجلو نيشان في كرش بواه. زطم على باه ويقول لهم والدراري خليو عليكم العتروس وربطوا بوشمعه. هادي واحد البنت صغيرة عطاها باها 20 درهم وقال لها سيري للبيت شوفي خوك شنو تيدير. مشات للبيت لقات خوها تيكمي، قالت له ربي عطاني 20 درهم قال لي سيري شوفي خوك شنو تيدير. الولد بقوة الخلعة قال لها غنعطيك 30 درهم وسيري قولي له لقيتو ناعس. قالت له شوف عطاتني 50 درهم وغنصورك تتصلي. هادي واحد خيتي مطلقه وعندها الولاد، وواحد صاحبنا تا هو مطلق وعنده الولاد، تزوجوا وولدوا ولاد اخرين. واحد النهار الراجل راجع للدار، دخل للدار ويلقى المراة معصبة. قال لها مالكي معصبة؟ قالت له ولادي وولادك ضربوا ولادنا. قال لك الشيبة مرضت، قال لها البراد مالكي؟ قالت له ودي راني مشيت عند الطبيب ولقى فيا السيدة. قال لها سر امك، ها انت مع العبدي، ها انت مع الزعتر، ها انت مع النعناع ملقم. قالت له شكون اللي سامعنا من غيرك القويويد؟ هذه واحد المراة كبيرة كتقرا محاربة الامية، هو يلقاها ولدها كتشرب في الكينه ديال الولادة. قال لها الوالدة اش كتشرب الكينه ديال الولادة؟ قالت له غير سكت وليدي، راه قال لنا الاستاذ اللي ما جاش حافظ غادي نحملو. قال لك هذا واحد المحشش لابس واحد التريكو في خريطة المغرب، امرض مشى عند الطبيب، هو يقول له الطبيب فين كتحس بالوجع؟ قال له فوق خريب شي شوية.